صراحة هم ناس مجهدين، أنا أقول ما ألومهم لأن كورونا جديد، بس هم يعني كل شوي طالعين بشيء. أنا متعاطف معاهم، يعني أنا معاكم مديرين إن شاء الله وقاعدين يعني مسكين، بس النصيحة خالف نصيحة. اليوم كذا بعد أسبوع شيء ثاني، سووا الشيء هذا روح نسويه، بعد أسبوع لا تكفى لا تسوونه، ردوا سووا هذاك. هذيك المرة قلت في الصيف إن شاء الله أهلا لك من الجزيرة العربية اليوم. كل ساعة من تسافر يشترونها، لا يجب أنه يتأثر بعوامل الموسمية. बारिश طائف के अंदर बहुत ज़बरदस्त बारिश मौसम أقول لك صراحة هم اللي قالوا هذا الشيء في أطباء حديث كافيين. المهم ما قريت هذا، قالت في مؤتمر صحفي افتراضي لا يبدو أن تبدل مواسم مثل هذا الفيروس أشارت إلى أن بعض الدول أكثر تضررا. طائफ का मौसम बहुत ही प्यारा है, बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। आज हम बाहर आए तो मैं थोड़ा वीडियो बना लें दोस्तों के लिए, थोड़ा दिखा देंगे सऊदी अरब ताइफ का माहौल। लोग बोलते सऊदी अरब में गर्मी, लेकिन ताइफ का मौसम हर वक्त माशाल्लाह बहुत ही ठंडा रहता है। दरख्त भी हैं इधर, सब कुछ है। اسم منظمة الصحة العالمية أطلع أقول يا جماعة أنا صراحة والله يمكن يشتغلون أفضل شيء يقولون يغير بشكل مو ثابت. إذا تتركز ولا تتركز قبل ما تتركز تجعل شيء من الحر، لكن إذا تتركز رجاء مثل الإنسان يقولها عشان كان المدرس يقول في عندكم موازن كذا كذا كذا، أقول له ليش خلاص أنا هو المدرس فلا الناس لين ضحك علينا بالموضوع تبص حتى تبص الوقت لا تكون المهام الصغيرة وترجع يعني يقولي هذا هو أنا ما أشوف أشياء صغيرة. إدارة الوقت هذه محددة زمني تنفذ فيها. ये ऊपर जा रहे हैं, ऊपर की तरफ से قالك دائما هو مركز في التنفيذ لما نكتب البرنامج أغنية زينة والدليل يلا يا محمد
الدليل انه مختار اغنيه مواليد بكر على فكره. هو لو مو يعني صاحب الكيف كان هيختار يمكن احلام.